يا حبيبي كاسك يا الله، يا وطن، يا إنسان. أنا مش بلبنان. اعتمادك يا رب في نهر الأردن من حوالي 85 سنة. بيي إجا على الأردن جابنا ماشي وأخذنا على سوريا. بيي أرمني من مجازر أدنا وبتركيا. منتعلم الألم بالألام تلدين. ما فيني أقول أنا هون ببيت الله، هذا بيتنا كلنا. هون محمد كيلاني لاوتسو وقت اللي قالوا له اسكت بقى، قال لهم ما بقدر، بس كان سكوته صمت العارفين. قالوا له اكتب كتاب، قال لهم كل شيء عم بحكيه كذبة، وكل اللي بكتبه كذبة، وبتعلم من الكذبة، لأنه الحق ما حدا بيقدر يقوله، لا يقال، بس الحق له جوانح بتطير عند أصحابه. شو ما بدكم بهالبيت موجود، ببيت الله الداخلي والخارجي. وقت اللي اجى الحبيب وقال لها يا أنا مجنون يا شفت الله، قالت له حني ناطرينا. كل راهب البحيرة، لأنه بيو مكتب لي ادخل آمنة. راح علم الأبدان والأديان. إيه مجنون، عاشق الحق، العشاق، العشق. نعم كلنا الحقيقة جوا. منا أعمى البصر والبصيرة، بس الخيال برا. مشان هيك الظهر رفع الأذان. ما شبعنا من برج بابل، منتعلم من هالبلبلة كلنا. هيدي خوازيق يعني، شو بدنا نعمل؟ نتعلم من الألم، نتعلم الأدب من قليل الأدب. يا حبيب قلبي، هالكتب اللي موجودة هون ببيت محمد كيلاني ما بتشوفوها إلا هون، لأنه هذا هو أكله، هذا غذائه، هذا طعامه. الكتاب يلي بحبه بيقراه مليون مرة ومرة وكل كلمة. قال له لي 50 سنة بقرا قرآن. قال له كم مرة؟ قال له بعدني بأول آية. خلقنا الله آية بكل عناية. هلأ صرنا آلة وبنتعلم من الآلة كلنا. راهب البحيرة يا حبيب قلبي، نحن بلبنان عندنا الرهبنة الأنطونية، وما حدا صلى عبية مثل الراهب الأنطوني. كانوا يسموه أبونا البراد، وين ما يروح ياخذ أكله معه، كان مريضه صح. غذاؤكم دواؤكم، دواؤكم غذاؤكم. المسيح قال خذوا كلوا هذا هو جسدي واشربوا هذا هو دمي للعهد الجديد. فإذا كلنا، أنا جسديا عمري 85، بس شو اسمي؟ ما عندي اسم، كل لحظة في اسم يا تيتا. بس يخلق الطفل بجيب اسمه معه. إن لم تعودوا كالأطفال لن تدخلوا ملكوت الله. ليش سهران وما بتنام؟ قال لك كيف بدي نام والحبيب سهران؟ ليلة بتنام ساعة ساعتين، خلص حسب جسدك. Your body never lies. ليكو هالكتاب يا حبيبي أنا. Your body never lies. ما بيكذب الجسم. جون دايموند. في 3 بس بأمريكا مثل محمد كيلاني. قال لي إياها ميتشو، شفت إشارات بهالبيت ما فيني أحكيها، الإشارة بإشارة. هيدا كتاب يا حبيب قلبي، Curing the Incurable، تشفي اللي ما بينشفى، بتشوف اللي ما بينشاف. الظاهر والمظهور، الميت والحي. Home therapy program اسمه جون كريستوفر. ما فيني قلكم، كان يلبسوا دشداشة، بعدين صاروا خواجة، جرابات، كرواتيا. تتعلم من كل شيء. علمني من ألمني بالقلم وبالألم، بالغذاء وبالجوع. الجوع بياكل، النعس بينام. أنت في هالسر بالإنسان ورفع الميزان بالإنسان. المسيح قال خذوا كلوا هذا هو جسدي واشربوا هذا هو دمي للعهد الجديد. يا حبيبي إذا بقلكن شو عمل محمد، حط لي زهورات أعشاب وحط عليهم نقط، هيدي هالنقطة من هاي، هيدي نقطة حامض، هيدي نقطة بردقان، هيدي نقطة هواء أكسجين، هيدي هيك وهيدي هيك. ما فيني قلكم شو صار فيي. ما بتنقال الحقيقة إلى جوانح، بتطير لعند أصحابها. بأمريكا كانوا يقولوا الأولاد تيتا هيدي شمسية بامة، وبياكلوا الزهرة كمان والبصل الأخضر، وبياكلوا الحشيشة تبعها كلها، خبيزة كلها، ملفوف وهيك كله. وقت اللي اجت لعنا ال Lady ديانا قال لي ميتشو شو بدي اعمل لها، وحطيت لها ملفوف وحطيت لها، قلت له الارمن بيعملوا هيك. ما عندنا كتاب look and cook and throw the book، تاخدها. يا حبيب قلبي حلوة هيدي الزهرة يلي بتطلع بأستراليا في منها، وبسيدني ولرنكا ومطارح كثيرة، وهي العلم يلي تبع كندا. وبأمريكا موجودة. كل البدو يا أخوتي كلهم عندهم العلم وعندهم الفهم. فلاح مكفي السلطان مخفي، إذا ما في فلاح ما في ملك. مشان هيك قالوا له للاو تسي اكتب، قال لهم لا، كل شيء عم بحكيه أنا هلأ كذبة، الحقيقة لا تقال، ولكن هي خيال. مثل الكلب بهز ذنبه، قال له اقطش لي ذنبه، قال له لا بدي اقطش لك ذنبه ليه؟ قال له جاي حماتي لعندي كل شيء بغني لها، هلا هيدا بصير بده يرقص لها ذنبه. عند الأرمن ما عندنا ذكر وأنثى، كنا يجور يجور إنشبيسيس. وقت بدنا نحكي بالجمع هذا الاحترام، الموت الرحيم. يا حبيبي وين الموت الرحيم هلا؟ بالقلب مش بالجيب. لتكن مشيئتك قال المسيح، واهتزت الأكوان فرحا وابتهاجا. أنثى وذكر، ألفا أوميجا. صرنا من الضالين نتعلم. في هيك مشروب حلو كثير اسمه ضال. يا حبيب قلبي بتروحوا على بونا، على نزارجا، مطرح ما في الموحدين. هنيك ليه؟ إن الكرامة قليل، ولكن شوفوا بلبنان بنسعل كثير. تحط ايدك هون، لانه عم ينكب الفكر الكافر الماكر الماهر، عم نكب شر. من عمل مثقال ذرة خير أو ذرة شر لك الخيار، اختار يا مختار. أنا خبرتكم إنه بدي أعمل جدد باسبوري اللبناني، عذبوني شهر 2 3 وما فيني أقول لكم شو سرقوا. بعدين عرفت إنه السرقة حلال إذا أنت بتقول لتكن مشيئتك، لا تسقط شعرة من رؤوسنا إلا بإذن من الله. اللي بيسرق كتاب، اللي بيسرق كرسي، صرماية، صحتين على قلبك. فإذا بدي أعزل البيت حتى بس يفوت الحرامي ما يلاقي شيء. للسجود والوجود يسجد لك. الحبيب كان يطيل السجود وقت الحسن والحسين طلعوا على ظهره. هني أبطال الدنيا والآخرة، هذا علم. وستنا فاطمة الزهراء أم أبيها. هلأ بيقولوا زينب، زيد الله زينب. فوق 7 سنين بدهم يحكوا عربي كلهم. عملنا لغة اسبرانتو، ما في إلا العربي، لأن Akashic Records منزلة. وأنا كنت بأمريكا وقت اللي عملوا، جابوا كل الطوائف، كل الديانات، كل المذاهب، كلهم كلهم كلهم، وحطوا القرآن الكريم آخر كتاب. وبس في ما في كتاب فوق القرآن بلا تيتا في، حطوا كتاب. رحنا شفنا كل المذاهب وكلهم كلمة سلام سلام شالوم بلغات كثيرة. السلام عليكم 11 حرف، واو نون ميم أنا نحن، عليكم السلام، باب ومدينة وباب. ولكن الكتاب الأخير يا تيتا فاضي، ما في شيء أبداً. هيدا الكفن كفى بالموت واعظا يا حبيبي. موت الموت، لم نخلق ولا منموت، كلنا نور من نور، إله من إله، إله حق من إله حق، مولود غير مخلوق، يساوي الآب في الجوهر. هيدي هون بالأردن، هيدي هالإنشودة هالترتيلة. وبيي جايبنا ماشي 4 أولاد. شو بكم ساكتين، خلفتوا بنت؟ هلأ لا، يعرفوا إنه الأمومة والأبوة وفي أسماء ذكر وأنثى. يا حبيب قلبي أنت. فإذا إذا قدر يعملها كريستوفر، هلأ في مدارس باسمه، هالمدارس موجودة حول العالم. كيف بتتعرف على جسدك، لجسدك عليك حق، وبتصدق الجسد لأنه هو اللي بيعرف، هو اللي بيعرف أي متى جوعان. طوبى للعطشانين، طوبى للجوعانين، طوبى للنعسانين، طوبى للغرباء. اليوم أخوة، بكرة أولاد عم. نتعلم من الألم، من الأدب، ومن قليل الأدب. ولتكن مشيئتك. وتحت السرة بهالقلب طاقة قوية كتير. وبعدين مطرح تاني الموت الرحيم. يا حبيب قلبي كيف بدي انساه لمعمر القذافي؟ ما وين موت الرحيم؟ احترمهم كلهم للوطيين وأعطاهم مدينة خاصة لإلهم. الجسد ما بيحمل 2000 كيلو، نحن كنا 3 مليون بلبنان، هلأ 22، وبيحكوا لغة ما بفهمها وما بنعرفها. وفي خبرتكم عن هيدي البنت يلي بتحكي 24 لغة وأمها ما بتفهم عليها، حطت لها مصاصة بتطعميها بس مجنسين. وقالوا رجعوا على فرنسا، بدنا هالعلماء. وقالوا هالعلماء كتار، إذا اشتدت علينا المحن علينا بالشام وباليمن. يا حبيب قلبي علي عبد الله صالح، يا حبيب قلبي على حضرموت، يا حبيب قلبي على سوريا. سوري؟ السوري بندوق. شو بندوق؟ شو بندوق وهيك؟ يعني ذكي كثير. في مطارح بسوريا منا موجودة إلا بسوريا، بالحميدية، بحما، باللاذقية، بحلب، بحمص، بدير الزور. فإذا كلنا عيلة وحدة. يا حبيب قلبي على ابنك مروان، يا حبيب قلبي بدبي، لبس له اجره، بيروح بيشوف، بياخد حصته من بيه وبيشوف مين في جوعان، مين في فقير، مين في هيك، مين في هيك، بيعمل له بيت وبيطلع له بياخد له أكل، ما بيعطيه مصاري، بركي اشترى خمرة. بس إذا بنعرف ذكر وأنثى، إيه فيك تشرب خمرة. ما بتستحي أنت شيخ قاعد عم تشرب خمرة؟ قال له لا أنا ما عم بشرب الخمرة، أنا حاططها بالكباية وعم باكلها بالمعلقة. مهضومين الإزك يلي عندهم هالنعمة. بس حولنا النعمة إلى نقمة، والترجمة إلى رجمة. انتبهوا شو حولوا تبولة، تبولة تبولت urination. قال له أنا نبي، واستفتي قلبك ولو أفتوك وما تصدقوني، أتيت لأتمم مكارم الأخلاق. يا حبيب قلبي، الإنسان بدون أخلاق ليس إنسانا على الإطلاق. كيف بدي نام هلا؟ ستنا خديجة والحبيب سهران. يا حبيب قلبي، قالت له ناطرينك كله. فإذا كلنا أخوة، جمعنا الوعد والعهد دعد. مين ما شفت هيدا أنا، هيدا نحن. ليش الحرب يا أخوتي؟ ليش global madness؟ شو هالجنون؟ أنا بدي جنون ليلى. رابعة، يا حبيبة قلبي بنت البصرة. وستنا خديجة وكلهم وهاجر، زم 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 زم، طلبت لابنها الدعاء المستجاب، مش لألي. زرعنا بأمريكا وهون وهون التمر، ما طلع نقول بلح وهي مثل ما هو طعمته بمكة وبالمدينة. وليش العصفور ما بيقدر يطير فوق مكة والمدينة والطيارة وهون؟ مين عمل الطيارة؟ العصفور تيتا. ومين عمل السيارة؟ البقرة بتكوع. نعم، والشرك والمشاركة. عزمهم على العشاء وعطاهم معلقة خشب وقال لهم هاي المعلقة طويلة، بها بدكم تاكلوا وما فيكم تطووا الكوع. ما قدروا ياكلوا، ما قدروا ياكلوا، راح يموتوا من الجوع. قال لهم خليكم مثل ما انتم. جاب ناس ثانيين وصار كل واحد يطعم الثاني. شرك أو مشاركة. وبنتعلم من اثنين، من القلم والقلم. مشان هيك رفع الأذان الظهر. هالخمس حدود يا أخوتي المسيح قال لحيهم. هالخمس صابع، ما في إصبع مثل الثاني، ما في بصمة مثل الثاني، بس كلهم من جسمي وجسمي من اللي خلقني بحبني أكثر من اللي خلفني. يا حبيب قلبي، مين إخوتك يا محمد اللي حبوني وما شافوني؟ يا حبيب قلبي شو هالعلم، يا حبيب قلبي شو هالحسن والحسين، وشو أهل البيت كلهم كيف تركوا أجسادهم، ما في موت، كيف تشتي علينا الدنيا مثل ما بتشتي على الشجرة بتشتي علينا. بنت صغيرة هي رايحة على المدرسة برق ورعد صارت تعمل هيك حركة، قالت لها أما شو عم تعملي؟ قالت لها الله عم يصورني. يا حبيبة قلبي، إن لم تعودوا كالأطفال مش تكونوا. قلنا عنا هالسر والبشارة إشارة، بس بدنا معلم، بدي شيخ. أنا لقيته هون بالأردن، خط هذا المرشد وأنا مريد، ولكن بدنا نضل نحن مطرح ما خلقنا من مياليك. امبارح ما أنا ما أكلت مثل هالعشاء، ما فيني أقول لكم كلهم من هون، من اعتمادك يا رب من الأردن. وهودي أصحاب كلهم عيلة وحدة، هي بتعمل خبز، هيدا بيعمل هيدا، بيعمل هيديك، هيدا بيعمل التياب، هيدا بتعمل الصرمية، هيدا كلهم بيساعدوا بعضهم. يا حبيب قلبي خالد هيدا النوباني، ما فيني إلكم، ما فيني إلكم، هو وأولاده ورفيقة حياته. ما بقى في أطيب من هالأكل يا أخوتي، ما بقدر إلكم شو أكلت. كان من زمان على أيامي اللي بياكل تفاح بيروح على جهنم، فهمتوا؟ نصدق لأبونا ضحية الجهل كل علماؤنا أكثريته بسبب قصة تفاحة تشبه. نعم، مشان هيك كلمة virgin و vagina لا، احترم هالجسد، هيدا المعبد وهيدا الهيكل. تيتا قد ما تشتي الدنيا بده يضل المي بالبحر ملح مالح والمي حلوة، so ما فيك تغيري حدا، كل واحد يغير حاله. من عرف نفسه عرف ربه. كلنا هلأ هيدي الزهورات يا حبيب قلبي، وقت اللي بتاكلوا كوسة، كلوا زهرة، ششبرة، شو ما أكلتوا يا حبيب قلبي. بس مديت لساني على الجزيرة كلهم مدوا لسانهم، يعني قالوا شو هالفضيحة، لسانه أحمر. في كتاب اسمه مريم أحمر من كل حمارة، مع احترامي للحمارة. شو بياكلوا الحيوانات؟ ما بيقتلوا بعضهم، بيساعدوا بعضهم. نحن عنا أنياب ترضع حوالين، ما عنا قواطع، بس الأسد عنده، الحيوانات في عندها بتاكل سمك بعيد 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 ما في دم، بتاكل الحيوانات بس بتترك العائلة، ما بياكلوهم كلهم. قال له وين كنتوا؟ لا قال له كنت بهالمطعم وهيك. قال له بهيدا المطعم ابني بيشتغل هونيك وما بياكل من المطعم لأن دفعوا لهم تيحطوا مواد كذا وكذا. قال له ابنك مجرم مثلهم هن، إذا أنا بعطيك سلاح أنا كمان مجرمة مثلك. لازم ناكل من الدنيا مثل ما بياكلوا الحيوانات يلي نباتيين مثلنا، نحن من مملكة الحيوان. هذا معين الدين الشستي، هذا الكتاب الصوفي هيلينج بدنا نقتله. قلت له أوباما وغيره من الرؤساء، معين الدين حط كتاب الصوفي هيلينج لحوا على الموقع هون كل الكتب، كل الكتب الممنوعة، ما في شيء ممنوع. 3-4 سنين بيعرفوا كل شيء، عندهم ها جوجل، بتفتشوا بتلاقوا. قلنا عنا زهورات. شو كتاب الطبخ عندك يا مريم؟ ما عنا كتاب طبخ. Look and cook and throw the book. لازم نعرف انجليزي كلنا. هلا المدارس عم بتعلم كذا لغة، فينا نعلم هون 5 لغات. أنا بيي أرمني، عربي، إنجليزي، فرنساوي، تركي، وبعدين اللغة يلي انتو بتختاروها. انتو اختاروا اللغة يلي بتحب الماما والبابا وانتو والمدرسة تعلمها. المدارس لازم تعلم أكثر من لغة. لا دفعوا لنا تنحط هالأدوية بالمستشفى. اتصلوا ايده واجروا يا حرام يا حرام، شالوا الكلوة وحطوها. لا هلا عم بيركبوا بني ادم مثل ما بتركبوا سيارة. بنتعلم، بنتعلم. عنا الاوتو اونس اجرينا، بدنا الموت الرحيم. كيف قتلنا اهل البيت، كيف قتلنا هالناس اللي عندها العلم وهالفهم. هذا خطر، لازم نقتله. الحقيقة ما بتموت، بتطير لعند أصحابها. مشان هيك من سورة البقرة يا حبيبة قلبي فورد غيرت السيارة. الفاتحة ما في إنسان عربي إلا له حرف أو 2 أو 3 من بسم الله الرحمن الرحيم. موسى الصدر سميني مريم، شفني مسيح كلنا، وأنا لحقته. وكمال جنبلاط يا حبيب قلبي. ونحن من هون، من هالأصحاب يلي أحلى عشاء امبارح تعشينا، بنجي لعندكم خدمة، لأنك أنت خيي. وكمال جنبلاط ما حدا مثله كرم أنطون سعادة. بس هيدا سوري قومي، إذا بتروحي بتساعديهم ما بيعودوا يفلوا على سوريا. الليرة اللبنانية السورية، المدرسة اللبنانية السورية، الأجانب كلها تعلمت من هاللغة. Akashic Records، حرف القاف، Adam's apple، قاف، كاف، عين، هي هي. منقول happy هون، بس بالعربي حي كمان. الأحلام ليه بتبصر بنومك؟ مين بيحلم؟ الحيوانات ما بتحلم. نحن نمنا جوعانين، نمنا وعم اشتهي هالشهوة هاي، بدي إياها، أنا بدي هيك. ليش هيدا عنده قصر وعنده برج وأنا ما عندي؟ هو عنده هاي. شفت فرجيك شو عنده؟ هو بالمستشفى عم بيموت. الخرافة من أغنى أغنياء العالم، إذا مش أغنى. ها، من التراب إلى التراب. شو أخذين معنا على القبر يا تيتا؟ غذاؤكم دوائكم ودوائكم غذاؤكم. أنا بأربع كلمات بشو لك؟ مضغ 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 32 ب 32. هلا عم بيصير في سرطان. نعم، بالخمس فقرات هون، 5 فقرات. العلم حطوا علي، حطوا ايدهم تحت السبعة، مش علي يعني ألفريد، علي. هلا 3 سنين عم بيحكوا عربي. نعم، هيدي اللغة يلي فيها البلاغة، ورب البلاغة علي. فإذا بنبتعد قد ما فينا عن المأكولات الحيوانية، إلا اللي عم بيقرأ الطب النبوي الشريف وطب الإمام علي. فيك تاكل كل شيء إذا بتعرف ذكر أنثى، بتعرف أدب الحياة. نشوء الأمم، هذه وصيتي. اختفى هالكتاب، لما اختفى محمد كيلاني بيلاقيه هون، الصحابة بيلاقوه، ما في شيء بيختفي. ما بدهم الكتاب اللي بيعطيك الحقيقة، لأنه بتسكر المستشفيات. يعني مريم خطرة كتير، الفطرة خطرة ولو بعد 1,000,000 سنة. نعم، عن مين حكي بوذا؟ قال له أنت ملك وأمير وصرت شحات، you are an emperor, you became a beggar. قال له صرت أشهد، أنا صرت الشهادة. وقال محمد كيلاني أنا بجي لعندكم يقتلوني. سكت من هو صغير عنده إياها وما ماتت. مش واحد، في كتار بالعالم العربي. أهلا وسهلا فيكم على لبنان بالمختارة. يا حبيب قلبي، أمه تقول له لكمال جنبلاط يا سيدي، وعمره 7 سنين 8 سنين، أنت فلاح الأرض إلك، أنت هيك الأرض إلك. أوزع الأراضي كلها اللي إله. كان يتحرش خلاص. وقالت له ما هيدا البيت هيدا لنا. وليد جنبلاط بالخدمة، نحن من هون بيجوا لعندك. نعم. وأنا سعد الحريري، وأنا كلكم، نبيه بري، غذاؤنا دواؤنا ودواؤنا غذاؤنا. بنزرع السلام. ما بدي الحرب، بدي الحب. وهو الحب المحبة، وأقوى من المحبة العشق. عاشقة الله. تعرفوا الرابعة طلعت لبرا واخذ القنديل ويعيشوا بكوخ، ويجوا الناس من كل العالم لعندها. رابعة بنت البصرة. ركضوا كلهم، شو بدك؟ قالت لهم ضيعت الإبرة. بلشوا يفتشوا على الإبرة، بعدين سألوها وين ضيعتيها؟ قالت لهم جوا بالكوخ بالبيت. هلا بناخذ القنديل على البيت وبنفتش عليها جوا. قالت له على الإبرة بتعرفوا تفتشوا، بس على الله على الحقيقة ما بتعرفوا. الدعاء المستجاب الله هرولة بيجي لعنا. الألوهية، the godliness, the isness, you are not alone, aloneness. كلنا بدنا نعرف انجليزي خلاص. المخلص. خبرتكم انا بس حدا يسب بالاسلام بنبسط، بقول ها وقع بالجورة. محمد هيك ومحمد هيك وكلهم هيك، له ايه معك حق. ليه؟ هلا اذا عم نسب رئيس الجمهورية نروح على الحبس. خبروا اليهودي شو عمل الحبيب، كل يوم كبلوا نفايات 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 وعلق عمل الناس بأخلاقها. بعدين ما كبلوا نفايات، راح دق البيت، جارنا اشتقت لك. الشوق. قال له اشتقت لي وعم كبلك؟ قال له ايه، لو ما بتحبني ما بتحكيني، هيدا كلام، يا خير يا شر، ولك الخيار أيها المختار، والاختبار سبق التعبير. مشان هيك لاو تسو وقت قالوا له لازم تكتب، قال لهم كل شيء عم بقوله كذبة، الحق لا يقال يختبر. مشان هيك الخمس حدود، الخمس فصول، الخمس نوايا، الخمس صلوات. صلى الظهر رفع الأذان مثل الكلب بفتش على ذنبه، أنا وقت فتش على عيني بعدين بلاقيها ها. كثير انتو الألوهية، the godliness is one. كتاب من سمائهم تعرفونهم. نعم، your face never lies، ما بيكذب الوجه. وهلا الكتاب موجود على هالموقع وبهالبيت وعند الأصحاب يلي هون، في عيلة هون، أنا هون بدي أعيش، هون بدي يكون بيتي وجسدي كلهم. ما فيني أقول لكم أطيب من هالخبز اللي أكلته والبسكوت، أكلت شوكولا وطعمته حلوة، في بلوط حلو وبلوط ناعم، وفي شجرة الكاكاو وفي شجرة القطن، كله هيدي أعشاب. حرش كبير كانت بيروت، اجوا قسموها بين بعضهم. احترامي للحرامي صاحب المجد العصامي، واعتصموا بحبل الله ولا تتفرقوا. خلص ما في فرق بين هون وهون. نتعلم الأدب من قليل الأدب، نتعلم الفرق. نعم، جلوتي في خلوتي وخلوتي في جلوتي. علم أدب الحياة. في كثير علماء بالعالم العربي. اشتدت علينا المحن علينا بالشام وباليمن. حضرموت يا حبيب قلبي على علي عبد الله صالح، ما حدا كرم مريم مثله. بعت لي وزير ياخذني من البيت، ومش طيارة خاصة مع الناس، وبعدين هوني حضرموت في واحد عنده مستشفى كان الألماني، خليه يعطيني 5 مليون دولار، ولو من 40 سنة بده يعطيك 50 مليون دولار، 5 مليون دولار بتسكر المستشفى. غذائكم دوائكم ودوائكم غذائكم. البيب والمدينة، رب البلاغة. اقرأ، نزلت للعرب، اقرأ أيها العربي. مين كتب هالكتب؟ مش مريم. كلكم عم تحكوا من خلالي وأنا عم بسمع من خلالكم. أنا أنا، نحن نحن، مش الأنانية، النية. إنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. هيدا خيي بالروح وهيدي أختي. ما بقى يحمل الجسد 2000 كيلو. ركنا الأنبياء لحقنا الأغبياء. الولد ولد لو حكم بلد. لهالسبب يا أخوتي بدنا نقرأ. اقرأ اقرأ اقرأ، قاف وكاف وعين وحاء وهاء، ونحترم. يا حبيبي ما بنساهم كل حكام العرب، انتو بقلبي، مش بفكري، لا، بس بالقلب. الفاكر كافر ماكر ماهر بصير. قلت لها وين هالسندويشه وعندكم اياه المطعم هون؟ قالت لي زادوا لنا المعاش وقال تمام ما نحط هيك. قلت لها ولو انا بجي لعندكم تاكل هالسندويشه. سندويش سموها سندويشه. فاذا ما بدي هاللي بيترجموا تبولة صارت تبولت urination. لا، انت لجسدك عليك حق الدعاء المستجاب يا حبيبي. أطفال اليوم جهل القوم أو عقل القوم، اعقل وتوكل. وين راح عمر؟ بعده هون. الحقيقة ما بتموت، إلها جوانح. هلأ بيسموا عمر المسيحية أكثر من المسلمين. وقت وقعوا هالبرجين وين ما كان في ولا يهودي. يا حبيبي كل الكذبة ما بتضاين، فضيحة فضيحة، والفضيحة نصيحة. نتعلم الأدب من قليل الأدب، علمني من علمني. كلنا أخوة بالله. هلا حاطين braces، بيعت عينه لابنها، هزت العالم. عندنا عين تانية وانت كمان، لو ما كان في ولا مسلم بالأشرفية كلهم اجوا منك انت واشتروا البيوت. بخبرهم صورة مش صورة، صورناكم بالأرحام وآخر 14 صورة سترة. شوفوا حجبي خلص. في واحد عنده كنيسة وسب، قلت له إذا سبينا بالرئيس وهيك، خبرته شو عمل اليهودي بالحبيب. هلا لحوا بالنيبال. إذا وقعت تفاحة وفيها نمل ما بياكلها هاي النمل، وإذا وقعت تفاحة وهو جوعان كمان ما بياكل وبينطر تيجوا. نحن قوم لا نأكل حتى نجوع، وإذا أكلنا لن نشبع. بسم الله الرحمن الرحيم، باسم الآب والابن والروح القدس. ما كان في فرق عنا من شي 100 سنة، لا مسلم ولا مسيحي. نروح على كنيسة خلدة كلنا. أنت مسيحية جبتي صبي سميتيه شربل أو سميتيه مصطفى أو سميتيه أحمد ومحمد ومحمود. هيدا الندر، نشارك بعضنا. اختلاف أمتي رحمة. يا أنا شفت الله، يا أنا مجنون، يا أنا الله. قالت له ثلاثته هالألوهية اللي فيك. خلص وكلنا موجودين. كتاب واحد. في كتاب لمريم اسمه الشر نقطة موضة. إذا ما في شر ما في موضة. تعالوا شوفون هلا كل المناطق عنا شفافة. رق الفنجان ما بقى في رق الفنجان، ما بقى في إنسان، نادرا. كلنا بدنا عمليات تجميل، تحميل. شو منحمل هالجسد؟ سيليكون. أنا كل البيت هلا فيه زريعة سيليكون وميليكون. مالك يوم الدين. حتى بس اترك البيت بضلني بروح وبجي وبنزور كل العالم، لأنه اللي عطاك النفس بيعطيك الفلس يا عائشة. من ميمونة لعند عائشة. في ناس جسمه موجودين هون بالأردن. يا حبيبي على الأردن، بشكرك بشكرك. ترى كل الناس تجي وتحط العلم. يا حبيبي علم أبدان وأديان، العلم علمان، أبدان وأديان. ما قال لي ما وقت اللي اجى الفاتيكان على لبنان الحمد لله شفنا الزفت على وجهك، زفت الأراضي اللي بده يمشي عليها. هلا ما في فرق، الرق تسد وتصير سيد انت على نفسك، وتضلك تحب كل الناس وكل الأطفال والشجرة. أنا هيك بغمرها وببوسها. كنت عم بموت وجابوا لي كتاب لكمال جنبلاط، أدب الحياة، وأنطون سعادة. أهلا وسهلا فيكن عدومة، أهلا وسهلا فيكن على كل ضيعة بلبنان وبالأردن وين ما كان. إذا اشتدت علينا المحن علينا بالشام وباليمن. خلص الإنسان مخلص أو مخلص، انتو شو بدكم، واثنينهم موجودين فينا. هذا الوجود. نتعلم بالآلام تلدين. مشان هيك 5 حدود، 5 صلوات، صوموا تصحوا، صوم وصيام، والصلاة كل عمل عبادة. حتى الإبادة صارت عبادة، أنت بتغيرها. هذا هو الأخلاق، والإنسان بلا أخلاق ليس إنسانا على الإطلاق. أتيت لأتمم مكارم الأخلاق. أم أبيها، يا الله شو هالسر. ليش فيتي؟ لأنه سبقنا. وليش ضحكتي؟ لأني أنا أول الناس لحقته. يا حبيبة قلبي، ولادك مش ولادك، إيدك مش إيدك. يا حبيبي عباد الله، مكتب لي ادخل آمنة. قال لها انت بتنتبهي من الصبي؟ قالت له ايه انتبه لربته. قال لها المعزيات عم تحلب أكثر وهي وهي وهي، بتاكلوا جبنة هون؟ منا جبنة، من اللوز وحليب اللوز. كل هالكتب عنده، أهم كتب بيت الله. ما بدنا نعمل بيت السلام عليكم وعليكم السلام، بس هن صغار وهن اللي بيحطوا هالعلم. إن لم تعودوا كالأطفال مش تكونوا. لأن بدنا نشارك بالمشاركة مش بالشرك. نتعلم من الشرك، نتعلم. في واحد عنده 3 أولاد ماتوا بالسرطان، مرة قال لي سامحيني، قلت له ليش؟ قال لي هيك أولادي قالوا لي إني زحطي، يعني تمرقي من هون وتزحطي وتموتي لأنك خطرة. جيت أنا وواحد تاني من أمريكا، هيديك ردوه، نحن بقى نركب الزيت، كل الزيت هلا زيت دواليب وزيت نفايات. بس في ناس بالخنشارة بالمختارة وين ما كان فتشوا وبتلاقوا الحقيقة ما بتموت. بدنا بيكون بالبيت عندنا صابون بلدي وزيت زيتون كله كبس على البارد، وعندنا طحين كنا نجيبه من استراليا ومن هون ومن هون. هلا بتشوف طوف وشوف، وبكل لبنان. وهون العائلة لقيتها هون، الجماعة لقيتها هون. اعتمادك يا رب في نهر الأردن. هلا لا يتعدى اللسان والأذان. هلا اللسان اللي أحمر، أنت إنسان مش لسان. أتيت نعم باكل تعيش أو بعيش تأكل. Who am I؟ مين أنا؟ Why I am here؟ ليش أنا هنا؟ هون كلكم عندكم هدبة، وعندكم ليمون حامض، وعندكم شجر، وعندكم كل شيء بجنينة مطرح ما أنتم عايشين. وبعدين في مطرح بتروحوا شهر شهرين 3 بيعطوكم. أنا ما عندي أرض، ما عندي هيك، ما عندي هيك. علمنا محمد كيلاني كيف نزرع بالمي. اللي عنده بلكون برا على البلكون بتزرعه بالبيت. محترمنا الملك، يا حبيب قلبي أنت يا عبد الله، من عبيد الله. نعم، يلي مع الله ما بده عند الله. أنت مع الله بتكرم العلم. وفيصل يا حبيبي كلكم هون، وخالد النواني يا حبيبي، انتو واولادك ومرتك وكلكم. اطيب اكل، اصح اكل. شلونك بيقولوا بسوريا؟ 5 الوان، الظهر اللون يلي بلون maroon، maroon، تاني لون بلون التراب. يا حبيبي على علي علي. بعدين المعدن، العشاء، والفجر. الفجر بتفجر لون أخضر، لون الشجر. بس لأنه بنحط ما بنعرف الألوان، حطيناهم الصلوات ال5 بالألوان. شلونها؟ ونطلع على 7. لا إله إلا الله محمد رسول الله، كل من حمد الله إيمانا واحتسابا. من معيط لك يا أحمد يا محمد يا حميد وحمود ويا حج وحجة. كلنا بشر. طبيعة أمكم الأرض يا حبيبي، ما حدا قالها، وعمتكم النخلة. هلا 32 ب 32 64، the right of 8. وبتطلع أكثر، وفينا انطوى العالم الأكبر. هلأ علم أبدان وأديان، صوم وصيام. شو جاي أعمل؟ أنا عندي رسالة. حطيتها هالبذرة فينا. شفتي هاي شجرة الزيتون؟ هالشجرة الكبيرة الكبيرة بهالبذرة الصغيرة، وشجرة الخردل mustard seed. هيدي ليكي بذرتها، بذرتها شو صغيرة، ليكي الشجرة شو كبيرة. وفينا انطوى العالم الأكبر. زرعوا هالبذرة اللي حطها الله فينا. ساعتها عم نعمل pipi و caca، وبس نعمل pipi و caca ما تضربون للولاد ولو أكلون. هذا كومبوست، من التراب إلى التراب. كنا ناكل يوسف أفندي بالقشرة. من وين لا تضربون؟ قلت له اتركهم ياكلوها. قال لا أنا عم بضربهم لأنهم عم بكذبوا. بطم هون موجود كل شيء هيك، يقلنا أكلتوا توت، نقول له لا ما أكلنا توت، وكل ثيابنا توت، وفي توت أحمر، في توت أسود، في توت. هلا عم بيعملوا GMO، genetically modified، عم بيهجنوا. بس هون لا، كلهم مع بعضهم أصحاب هالعيلة، وكلهم بيساعدوا بعضهم، وبيقولوا هذا أشطب زوم. يعني بنغير النوايا، إنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. باكل تعيش أو بعيش تآكل. وين هالبذرة؟ بزرعها وبقعد تحت الشجرة. ومرة واحد إجا قال لي ليش هيك تحت الشجرة؟ أنا جاي أشوف عمر. قال له أنا عمر. أنت عمر؟ بدي فوت قل له إنك عم بتكذب. قال له معك حق، فوت قل له إني عم بكذب، بس انطر شوي. فات عمر وحط، قال له في واحد برا قال اسمه عمر وعم بكذب. قال له قرب قرب لإلي، قرب قرب قرب. سجد سجد، الوجود بيسجد للسجود. سجادة صادة أكثر مني ساجدة. مشان هيك كل شيء بنكتبه أو كل شيء بنحكيه منه حقيقة. صمت العارفين. عرف لمن عرف جبل عرفة. نعم، كلهم يلي هالحكاب اللي اجوا عرفوا انه الاطفال عندهم هالسر. قال له daddy كيف كانت المدرسة اليوم؟ daddy ما خلصت المدرسة، قال بكره بدنا نرجع. بيروح يلعب مع اصحابه، ما رايح يدرس على السطر. انا ما فيني اكتب على السطر، انا احب المعلمة 50 سطر، لا سطر ولا مسطرة. ما نفرض حالنا على حدا. هن الحبيب طلع على الجبل ما قالوا للجبل تعال. وهيك هالعلم فينا، أدب الحياة، نشوء الأمم. يلي بالأمة العربية أخوتي الناس كلها عم بتفتش عليهم برا. how do you do، إنه ما معي سلاح. بس البدو بأمريكا والبدو بأي بلد ما عندهم سلاح، بيعيشوا مع الحيوانات. إذا بتروحوا على أرمينيا $1000 بالسنة بيعطوك، وعندك كل الحيوانات. بس اللي بده يعيش بيريفان بده يكون غني تيصرف عليهم. كل الأرمن من بيي وغيره، بيي كان عينيه برزوق، شاف خيه عم يندبح قدامه، مجازر أدنو. حد هلا ما اعترفوا، ايه نحن اسفين، تاسفوا. هاي فلسفة، ما بدي الفلسفة، ما بدي فيلسوف وفلسفوف، بدنا الاعتراف. فات واحد على البيت لقى مرته، شو بك عريانة؟ لا ما عندي قميص نوم. قالت له أنا ما اشتريت قميص نوم، ما عندي قميص نوم. ولو ما الشنطة هيدي الخزانة مليانة كل شيء. فتح الباب تبع الخزانة، لحي هاي قميص نوم وهيدا فستان وهيدا هيك. مرحبا جارنا كيفك؟ وهيدي هي وهيدي هي وهيدي هي. كلنا لو ما النكتة حقيقة حطوا نكد، الحياة بلا نكد نكد. حطوا نكتة يلي هيك أبو العبد وأم العبد عنا هون. نعم في نكت حلوة محضومة وهيك لطيفة وطفيلة، وحطوا النكتة وبتضحك بلا ضحكة لبكة يعني. هلا هاي الدبكة. فإذا ما فيني أقول لكم شو فرح قلبي، فرح وترح. وخير الكلام ما قل ودل. وقت اللي كلهم قالوا إنه ليش بحبوا العالي يعني؟ ليش نحن شو بدنا؟ قالوا هلا بدنا نوقعوا بالجورة. راحوا سألوا سؤال لعلي، مين أفضل العقل أو المال؟ عطى جواب. راح قال بدي أسأله نفس السؤال. سألوا لعلي مين؟ قال له لو سألتوني 1000 سؤال وسؤال أعطيكم 1000 جواب وجواب، وما في جواب مثل الثاني، كله زجزاج. اختلاف أمتي رحمة. فإذا كلنا بدنا نرجع إلى العلم أبدان وأديان، نتعلم أكثر من لغة، نعرف إنه ما يكون في مرض. المرض هو الجهل يا أخوتي. 7-8 أيام نعمل هون دورة، تلفزيون، بمدرسة، بجامع، بمسجد، على الطريق، بالجنينة، شوفوا شو بصير. إذا ما شفتوا السبب راح العجب، طعوا لي راسي. غذاؤكم دوائكم ودوائكم غذاؤكم. بس صفي النية ونام حد الحي. كلنا نتعلم من العلم. علمني من أدبني وعلمني من علمني. القلم، القلم يا حبيبي، آيات كتاب المقدس يلي هو بالقرآن وبالإنجيل، بإنجيل متى وبكل القرآن الكريم. بلغ آية، والآية الأكبر والأكبر ربك فكبر، مودته تدوم وربك فكبر. اللغة العربية منزلة، Akashic Records. صمت العارفين، عرف لمن عرف أنه لا يعرف شيئا وغابت عنك أشياء وأشياء. كلنا بالخدمة، بنروح لعند بعضنا من ضيعة لضيعة. ما بيضيع الجوعان، ما بيضيع الميت، ما في موت، موت الموت تيتا. بنروح وبنجي للتقمص. نعم، احترامي للحرامي. هلا لو فاطمة سرقت على ايدها، مش هيك. اليد اللي هي النوايا. A thought is a destiny. هلا الابتسامة حلوة، صدقة. كل شيء بتعمله، شو ما طبخت أمي بتعطي للجارة، والجارة بترد الصحن، مش فاضي. بصير عندنا ميزة. مين عملها؟ العرب. إذا أدب الحياة مضغ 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 مضغ، وشو جايين نعمل؟ خلص، محمد كيلاني هالحضرة رح يعملها ويحط عليها نعم 5 دقايق أو 7 دقايق عربي إنجليزي، بنحط أرمني فرنسي وتركي شيء، بس عربي وإنجليزي. هال5 دقايق بغيروا النوايا. إنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. كل يوم انت بالسيارة، انت نايم، انت هيك، مع حق مع حق، أنا من أتباعك. لا، ما تتبعوا حدا، أنا نبي ولا تصدقوني. قال الحبيب استفتي قلبك ولو أفتوك. الدعاء المستجاب من الجيب ومن القلب، ولو الفقر رجل لقتلته. مش الفقر المادي، الفقر فقر مادي معنوي، كل شيء أخلاقي. كلنا أخوة يا حبيب قلبي. أخذ ابنه وراح لعند فقراء يلي بيشتغلوا عنده، قال له هون بدي أحطك جمعة، برجع بيجي بياخدها بهالسيارة الفخمة. بس اجا بيو قعد حده ابنه، قال له daddy بدي خبرك. قال له خبرني، ما شفتوا شو فقرها؟ قال له daddy رح خبرك، اسمعني، نحن الفقراء وهن الأغنياء ما عندهم مثلنا تريات، يعيشوا على ضوء القمر والنجوم والشمس، شمس المعرفة والقمر طلع البدر علينا والهلال والنجوم والغيوم، وكلهم بيجيبوا أكل وحبوني مثل ما حبوا أولادهم، وحسيت إنهم هني أهلي. ما عندهم بركة سباحة، نهر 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 نهر، هذا النبع. سكت بيو، عرف إنه ابنه معه حق، لأنه هو بيشرب سيجار ب1000 دولار، وهلأ السيجار ب10,000 دولار، ويلي اشترى القرآن الكريم وحط كذا مليون دولار، لأن حط هون المازة هون هيك وهون هيك وهون، إنه أنا غني. الصورة البشعة بدها برواز. اغتنى لمن اغتنى. يا حبيبتي على أم نغم، يا حبيبتي على اللي امبارح سهرت أنا وياهم، منا سهرة، سكرة سكرة، سكرنا يا بأكل للعقل وللجهل. فإذا هون رح كون وبروح على كل الأكوان، وفينا انطوى العالم الأكبر ومنشيل هالجهل يلي فينا نحن حطيناه تيكون عنا زعماء. الزعماء فلوا من لبنان ونزلت فينا فرحتنا وصار فينا نعيش بأمان. الزعماء كده زعيم. احضروا احترامي للحرامي صاحب المجد العصامي، مش البنت، هالرجال يلي قال بدي وطن، بدنا وطن. صرنا كلنا للبطن، كلنا تحت البطن تترم. يلي شفي فرق الفنجان هلا. يا حبيبي، نعم النعمة حلوة كتير وكلنا بدنا نعيشها. أحيي فينا، نحن نتقوى فينا. قال له يا بيي انت عم فتش على الحقيقة، فتشت هون، فتشت فتشت فتشت، لقيتها فينا هون، منا موجودة برا. وفينا انطوى العالم الأكبر، وربنا فكبر، ربنا مودته تدوم. وهيدا الدوام. بشكركم، والغفران أقوى الانتقام.